Give me طلب. Clothes smelling like trees. Some weed, my truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth. ها، صورت؟ يلا هاي، يلا. هلا حبايب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين وان شاء الله بخير. أخي رجلي. المهم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ شلون صحتكم؟ اموركم، عافيتكم وصحتكم، دموعكم، كل شنو شكو ماكو، شنو صحة؟ المهم، عذروني، انا شوي احكي بصوت عالي وسوالف وشنو ثاني، مسدودة ملتهبه والشغلات تعبانه، ما ادري، بالضيم، هي بالضيم. المهم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ شلون صحتكم؟ دنيتكم؟ وشنو شنو يعني؟ اجى رمضان خلص وبسرعه، اسرع رمضان بالعالم. جميل جديد يخبل، لا وفوقات العيد هم يخبل العيد، اسرع من رمضان بعد، واحد اسرع من الثاني، ما ادري عندهم سباقات وشنو. المهم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ شلون صحتكم؟ اموركم؟ دنيتكم؟ سوالفكم؟ تعبانة هي شغلات، كذبت هواي. المهم، اليوم يعني فيديونا عن يعني اليوم رد فعلي على فيديو، يعني ما لي، يعني ما مو مالي خلق، بس وقت ما عندي وقت، فقلت خلينا نصور على السريع عمود لا اطول، لان عندي بعدين شنو راح الفيديو الجاي راح يصير حفلة وراح يصير يمكن عندي سفره المطعم وهالسوالف، يعني جماعتنا ممكن اللحظات الاخيرة ممكن اشوفهم بعد ما اشوفهم بالحياة كلها، بالدنيا كلها، راح يستشهدون، راح يموتون، ما ادري شنو، ما اعرف وين، بس يعني هيك يمكن اللحظات الاخيرة ما اشوفهم. المهم، الفيديو، حطوا الفيديو like واشترك بالقناة وفعل زر الجرس وش اسمه، وشارك اصدقائكم وشنو، وكذب عليهم واحمي عليهم وشنو تلاوة شمر عليهم وخلي يقمزون وها هي. يلا، المهم، يلا، المهم بطيانه. اقول لك انا يعني العب خشمي تصورني. المهم، ففيديو يعني ما عندي نقاش حتى اشوفكم فيديو مش شنو، فيعني قبل هسه حطلع لكم فيديو، okay، سوالف. محطة بشار يوم 11/4، ثاني يوم العيد، فولت من عندهم على البطاقة الإلكترونية. حسابي كان 52860 دينار تقريبا. باقي المحطات يكتبون نفس الرقم اللي على الشاشة، بس هنا ظاهر الربع بعدهم مستفادين بطريقة أو بأخرى، قص 29. طبعا هو ما يسوى المبلغ خوسه وتقول له ليش وكذا، بس احنا اذا ما نحكي ونصور ويوصل صوتنا لمختلف الناس، صغيرهم وكبيرهم، ما راح يصير تغيير، ما راح يصير تغيير. عيب هاي السالفة، والله العظيم مللتونا لمن سوينا بطايق، والله العظيم عيب عليكم. okay، اوقف اوقف حجي، اوقف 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 اوقف، واحدة واحدة حجي، لا تخبص علي، لا تسوي هوسه ومشيني وها وتظل تعاك وتخبص الدنيا ومشيني وتجيب العشاء كلها العالم كلها على مود 500 دينار. اوقف، انا هسه احلك السالفة كلها، انا احلك اياها السالفة كلها. انت شنو سيارتك؟ اول شيء سيارتك يعني تاخذ نوع محسن، سيارتك عن حديثه، يعني تلقاها مثلا برادو، تلقاها جيمسي، تلقاها شو اسمه لكزس، جكسارة، ميشيني وهيك السوالف، يعني بعد تعرفها. المهم، فالبنزين محسن تاخذ بس هذين السيارات، فهذين السيارات يعني انت هسه انا راح اضرب لك اياها واجمع لك اياها وشنو كل السوالف. القبل بيش كان ياخذون البنزين السعر الواحد اللتر؟ بيش؟ ب 650 دينار، okay؟ فهسه يعني بعد تطورات وقرارات واجتماعات ومشنو، ويعني من الشياع السوداني قبل قرار انه زاد سعر البنزين محسن الى 800 دينار. يعني انت نعم الله، نعم الله، هم زي ما صعدوا سعر البنزين شو اسمه اللتر الواحد، يعني تاك والله محطات غير مصعدين. هسه انا كفانا ليش صار؟ يعني هسه جاي يحسبون على سعر البنزين المحسن، طبعا السعر اللتر 650 دينار، فاذا تحسبها انت شوفها هسه اضرب بالحاسبه 650 دينار في ايش قد؟ بالله هو ما ادري، هو قايل شكليا ما ادري، بدوخ والله. المهم، اضرب هاي ايش قد بالله؟ 44.62 حسب بالوصل موجود عنده، فايش قد تطلع؟ 29003 دينار، okay، حسب الوصل عنده. اما هذا تقول يعني مكتوبة فوقه ما شنو. اضربها هسه قدامك 650، okay، 650 في ايش قد بالله؟ 43.9، okay، اضربها، ايش قد تطلع لك؟ تطلع لك 28 يمكن 535 هيك، يعني 500 دينار، 500 دينار اذا تقول على هذا الحكي فوق راتبه هو يعني 500 دينار. زين، هسه هي 500 دينار وانت عندك سلفرادو وجمسي وما ادري شنو، انت طاق 500 لك، شو لك 500 دينار وانت طاق لك. راح والله بالقران بيكم كتله، بالقران. ادري بي انت سيارتك حديثه، رحمه لابوك. انت what happened؟ انت وين بيتكم؟ انت تعال تعال، وين بيتكم؟ انت شو اسمك؟ انت شو اسمك؟ شو اسمك؟ انت والله بك شيء بالقران والله. يعني 500 دينار تعاركوا وتسوي فيديو وهاي والدنيا. زين، انت احسبها، تعال تعال، 28535 يعني. زين، هسه هي ايش قد تطلبون بعد؟ ايش قد يعني؟ بالله تطلبهم 100 وايش قد بالله؟ ها، 165 دينار يعني. بس هاي هي هاي تعال كلها عليها شنو؟ وين بيتكم؟ وين؟ انت بالبصره، وين بعد وين؟ وبصره شنو بيها؟ واحد اقوى شكوني شو انت؟ شنو بك شيء؟ لا صدق والله، شوف اذا تحكي وهيك وسوالف مو شني قبل عمي روح غير محطه. ترى هم زين، يعني نعم الله هم زين ما مصعد لك ايام مسوي ب 800 دينار اللتر الواحد. والله زين يعني نعم الله، تراكم محطات حتى مصعده ب 800 وخفاصه وشنو 900 مسويها بنزين محسن الاسعار الواحد. اذا ما عجبك روح من غير واحد. تحكي هواي و500 دينار ومو شنو هالسوالف هاي. هذا شكل واحد، ترى هذا فيديو واحد، طبعا هذا فيديو واحد. اذا صح انا ما اسولف لكم، اذا صح انا يوم ويا السيارات على مود ربع دينار يتعارك. والله على مود ربع دينار. اريد اعرف هسه ربع دينار يسوى؟ والله ظل يحكي من هنا لحد ما يوصل، وبعدين كل هاي ما ينطي. هسه ربع دينار يسوى؟ والله انا انطي من جيبي. تعال تعال، والله انطيك اياه. هسه تسوى؟ رحمه لابوكم، ربع دينار 500، هسه تسوى اياها هاي؟ والله ما ادري، بالقران السالفه تعبانه. المهم يلا يلا، عشان هواي كذبنا وشنو، ف يعني حتى ما عندي وقت. قبل هسه خلص، اروح امنتج ومودي منتج واطلع جماعتي. المهم سالفه طويله من الباكر. ف وصلنا الفيديو، اذا عجبكم الفيديو دسوا الفيديو like واشتركوا بالقناه وفعل زر الجرس وشنو واشتركوا لاوات، ويلا اشوفكم على خير. bye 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 bye، ها bye، راح يلا يلا، bye bye bye.